عليكم، مرحبا بكم في القناه لرنيد حفصه. مرحبا بكم في فيديو جديده. الفيديو ديال اليوم هي درس ديال الفيزيك ديال 3 اني كوليج. هاد الدرس هذا هو لي زاكسيون ميكانيك. اذا اول حاجه قبل ما نبداو الدرس ديالنا نعرفوا شنو هي اكسيون ميكانيك. اذا اكسيون ميكانيك هي toute cause capable de modifier un objet, mettre en mouvement un objet, modifier le mouvement d'un objet. Alors هي كل سبب قادر على انه يحرك لنا واحد لوبجي، يعني mettre en mouvement un objet. un objet كيكون واقف وكنحركوه من بلاصتو avec une action mécanique، اولا كيموديفي لينا le mouvement d'un objet. الحركه ديال هذاك لوبجي كتموديفيا ولا كديفورما هذاك لوبجي، كيديفورما يعني الشكل ديالو كيكون ديفورمي. الوغ باش نعرفوا اون اكسيون ميكانيك كيفاش كتكون، كيكونوا عندنا جوج ديال الحوايج مرتبطين بها. اول حاجه كتكون عندنا هنا اكسيون ميكانيك. الوغ يكون عندنا ان اكتور اللي هو exerce l'action mécanique. هاد لاكتور هذا هو اللي كيدير لنا هذيك لاكسيون ميكانيك. اذا هنا غادي نكتبو exerce. كيكون عندنا ان receveur، هذا هو كي سوبي لاكسيون ميكانيك، هو اللي كيستقبلها، هو اللي كيدير لها، يعني لو receveur كيستقبل لنا reçu هذيك لاكسيون ميكانيك qui est fait par l'acteur. Alors دابا غادي ناخذ 3 exemples ديال ان اكتور اي ان receveur، وغادي نعرفوا النوعيه ديال لاكسيون ميكانيك اللي كانت، واش ديفورماسيون ولا موديفيكاسيون دو موفمون ولا ميتر ان موفمون. ناخذ الاول اللي هو اون بول دو فير اي ان ايمون، يعني كره حديديه ومغناطيس. اذا بيان سور كره حديديه غتكون واقفه في بلاصتها والمغناطيس غادي يجذبها لعندو، غيدير لها بويسكو هو ايمون غادي كيجذب الحديد وهي من الحديد، الوغ غادي يجرها. الوغ شنو دار لها؟ دار لها لا ميز اون ايفيدونس، لا ميز اون موفمون، يعني حركها لنا من بلاصتها. اذا كنكتبوا هنا ميز اون موفمون، يعني حركها لنا من بلاصتها. ناخذوا دابا un sauteur plie une perche. alors هادوك لي سوتور اللي كيكونوا كينقزوا، خدا هذيك لا بيرش و بلياها باش هو ينقز. الوغ هو شنو دار؟ اكزيرسا واحد لاكسيون ميكانيك على هذيك لا بيرش اللي هي انه موديفياها، ماشي موديفيا ليها لو موفمون ولا موديفيا ليها لا فورم ديالها، يعني ديفورماها. الوغ كنديرو ديفورماسيون دان اوبجي، ديفورماسيون. الوغ لانه هو بلا ما ديالو خداها وديفورماها باش هو يقدر انه ينقز. ان فواليي سور مير et le vent. bien sûr هذاك لو فون هو اللي كيدفع لنا هذاك لو فواليي باش يمشي في لا مير، باش يتحرك. الوغ ماشي mettre en évidence، ماشي ديفورماسيون، ولكن موديفيكاسيون دو موفمون، كي يعاود يشونجي ليها هذاك الموفمون، يعني كيموديفي. اذا غادي نكتبو موديفيكاسيون، موديفيكاسيون. اذا من بعد ما تعرفنا على لاكسيون ميكانيك شنو هي، قلنا انها une cause capable de mettre en évidence un objet, déformation d'un objet ou bien modification du mouvement d'un objet. alors وعرفنا ان كيكون عندنا واحد لاكتور qui exerce l'action mécanique et un receveur qui subit l'action mécanique. دابا غادي نعرفوا لي تيب ديال لي زاكسيون ميكانيك. كاين دو تيب، غادي نتراسيو ان شيما اللي تقدروا تعتمدوا عليه، غادي يعاونكم حتى في الحفاظه، يعني ما غاديش يجيكم كومبليكي، سهل من انك تحفظ
حط دي بارتي مكتوبين. الوغ لو شيما غادي ناخدو الفوق اكسيون ميكانيك. بحال هاد لي شيما كنعتمدو عليهم بزاف في لا فيزيك. اذا il y a contact, il y a-t-il contact, il y a contact. Alors oui, non. إلا كان عندنا كونتاكت عندنا ان كونتاكت، نو ما عندناش كونتاكت. الوغ إلا كان عندنا كونتاكت شنو كتسمى هاد لاكسيون ميكانيك؟ كتسمى اكسيون دو كونتاكت. وإلا ما كانش عندنا بيان سور لو كونتاكت كتسمى اكسيون à distance. يعني عن بعد. كيفاش نزيد نوضح هاد الشيما؟ مثلا هذيك لا بول دو فير، واش هذاك ليمون كان بيناتهم واحد لو كونتاكت؟ لا. اذا هذيك سي اون اكسيون ا ديستانس، لان ما كانش عندنا واحد لو كونتاكت، ما عمرهم يعني ما كيقيسوش بعضياتهم. ولكن هذاك لو جوور لي بليا لينا ديك لا بيرش بيان سور بلياها بلي مان ديالو، الوغ كان عندنا واحد لو كونتاكت. الوغ سي اون اكسيون ميكانيك دو كونتاكت. الوغ الفيديو ديال اليوم سالا، كنتمنى انكم تكونوا فهمتوه مزيان ونكون وصلت لكم كاع المراحل ديال الدرس. الا كان عندكم شي تساؤل ما تنساوش تقولوا لي في لي كومونتير، وإلا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش ديروا لايك وتابوناو في القناه الا كنتو اول مره كتشوفوا لاشين ديالي. سلامه.